سنة أو سنتين ما بتذكر بالضبط، بس كتير ظراف جرانيت وما بيلزقوا أبدا أبدا. صفيت البندورة بهذا الشكل، وهلأ بدي أفقص صفار البيض، وبدي أضيف بس من جوا الصفار، مع إني ما بحب لما بينفصل البيض عن